اوف يا اوف يا، انا ما بحب استنى، ما بحب استنى، ما فيني استنى انا دوري. اوف يا اوف يا، انا ما بحب استنى، ما بحب استنى، ما فيني استنى انا دوري. كيف هيك بدي؟ انا بحب روح اخذ اول شيء، ما بحب حدا يسبقني، انا لازم اول شيء. انا ما بحب استنى بالدور، ما بحب اني اوقف هيك واستنى لحتى يجي انا دوري، بحب انه انا اول شيء. اليوم انا كنت في المدرسة وفي حدا معي من الاطفال كان واقف قدامي بالدور، قام انا رحت وعملت هيك وقفت قدامه، بس هو عصب مني وقال لي انه ما بصير انت تيجي بدوري انا، لانه هذا دوري انا مو دورك انت. بس انا ما بحب استنى، انا بحب اول شيء لازم كون. يعني انا اذا بدي اكون اول شيء لازم اجي اول شيء، ما لازم اروح اخر شيء وبعدين صف اول شيء، صح؟ يعني اذا تشوكو بوكو هاي اجت قبلي انا بيجي وبستنى هون. ما بصير يجي ويوقف هون، صح؟ بعدين هاي بتزعل. لا ما تزعلي، لا ما تزعلي، ما تزعلي، انت حبيبي، انت دورك هون وانا دوري هون، وبكره انا اذا اجيت قبل انا بوقف هون وانت بتوقفي هون، صح؟ إيه هيك يعني، صح؟ انتوا هيك عم تقولوا لي وانت كمان؟ شكرا، يلا bye bye. انا اسف، انا اسف. أوه أوه أوه. ويلا نروح على حرف جديد من الأحرف العربية، تعالوا معي. وهو. كوكو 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 كوكو. مرحبا، اليوم حرف دال. نعم حرف الدال. شلون بنقول حرف الدال؟ د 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 دال، حرف الدال. برافو. وهذا كوكو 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 ديك، صح. حرف الدال، دال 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 ديك، صح. برافو، حرف الدال. كوكو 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 كوكو. وينو المنفاخ؟ وينو المنفاخ؟ ليكو المنفاخ. ليكو. هلا بدي ساوي لكم بالوني كتير حلوة، كتير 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 حلوة، شوفوا ما أحلاها. وانتو إذا بتعرفوا شو هاي الشكل اكتبوا لي بالتعليقات أو حطوا لي صورة بالتعليقات. أوه يا سلام، كتير حلوة. أوه يا سلام. ماو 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 ماو. وي بيشي يا حبيبي بيشي. أنا هلأ كمان بدي أقلكن يا أطفال bye bye، بس قبل ما أقلكن bye bye بدي أسألكن سؤال وإنتو بدكن تجاوبوني عليه بالتعليقات. شو هي البلد يلي عاصمتها عمان؟ المغرب، تونس، الأردن؟ أو ما بعرف، اكتبوا لي انتم بالتعليقات اذا انتم حابين تطلعوا معي بالحلقات اللي جاي. فيكم تقولوا لبابا او ماما يحكوا معي على الواتساب او على وسائل التواصل الاجتماعي او على وسائل التواصل الاجتماعي شكابيني كابتينو كروكوديلو كروكوديلو 6 7. وكمان فيكم تقولوا لهم يبعتوا لي صورة لأحلى لعبة انتم بتحبوها والمفضلة لإلكم مشان انا احطها هون معي بالحلقة وإلكم مرحبا يا اطفال. وهلأ انا بدي لكم الى اللقاء، bye bye.